Turn off commenting. لا، موجود turn on. تركناهم. اي شو سريعين. علوشة ورني رب بعلبك لأجلك أنا. شو عم تاكل؟ سكاكر. وحشنا أوي يا عبود، والله انتوا اللي وحشيني أوي كثير. اشتقت لكم كثير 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 كثير، اشتقت لكم. مبروك للي نجحوا. برهوم يورني قلبك، يلا دبي يا روح. هاي لي يوم ليك ويوم عليك، بس I love you، I love you بكل الأحوال. أنا اشتقت لكم بالأكتر والله. انتوا بتعصبوا مني، بكون انا قاعد عم من طيارة لطيارة، من حفلة لحفلة، فما بكون قادر افتح لكم live. كنت هيك مريض شوي وتعبان وبدي بحربة، ف فين بقية الألبوم؟ ليه عم تعيط علي؟ نزل لكم ثلاثة، صاروا كل واحدة قد ايه صار؟ عايش لعيونك 30 مليون، فوق 30 مليون، وبيبي فات على الخش على 15. ايه نزل لكم ثلاثة ناجحين، انبسطوا فيهم. شو بالكيلو هي القصة؟ 32 مليون. طيب بالكيلو احنا بننزل اغاني. بيبي 12. انا بعدك 17. انا بعدك 17 baby. يعني عاملين نحن 50 مليون على الخفيف هيك بشهرين. والله انه انتم جماعة طماعين. أغنية جاية من ألبوم خزان أحزان. أنا شخصيا خزان أحزان. نشوف شو حيطلع معنا بالفترة الجاية. شو هالغيبة هي؟ أنو غيبة؟ حاطلع لكم من تحت التخت. أنا قرفان أفتح انستغرام من قد ما عم تطلع فيديوهات الحفلات بوجهي. حاليا ميرسي برني لكم. ناطرينك بدبي. يلا بكرة أنا طاير على دبي، بشوفكن هنيك بالحفلة إن شاء الله. حبيت طلع عليكم وهيك شوف شو وضعكم. مساء الخير لل 18000، لل 19000، بحبكن كثير. شكرا على دعمكم، وشكرا لانكم بشوف كومنتاتكم مع البهايم اللي بضلوا ناقديني على كل شغله. والله بهايم وحياة امي، مش عم بمزح. فانا محظوظ على قد ما في بهايم بخلقتي وبحياتي، على قد ما في محبين بحياتي. فالحمد لله رب العالمين على محبتكم، الله يديمها يا رب. بحبكم كتير، ميرسي. ان شاء الله هيك دايما نجاحاتنا بتبقى مستمرة بهالطريقة الحلوة. قلت مندخن سيجارة مع بعض وفوت على الاستوديو وكفي موسيقى. يا جماعة ما تقولوا، ما تقولوا كلامي. الشعب الليبي هو شعب شقيق. أنا عندما خاطبت المجتمعات الذكورية لا يمكن أن أكون أخاطب شعب. لماذا بعض البشر تحسست من هذا الكلام؟ شعب ليبيا هو شعب شقيق. كل كلام اللي بدي اقوله المحاربين بيجوا بياخدوه هيك، بلفوه هيك، بيطلعوه من تحت. اصلا هن لما انا بيجي بقول لا تحية الى المجتمعات الذكورية في العالم العربي، قلت مجتمعات الذكورية اللي هي كثير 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 كثيرة، فأنا مخصص قلت المجتمعات الذكورية، أينما يوجد مجتمعات الذكورية لا تحية لهم. عيب التأويل والتزوير. حب كبير للجزائر اخواتي. يلا عم نحضر العمل مع اخي سولكينج، ان شاء الله بتحبوه، كسر الدنيا. مصر كتير بتحبك على فكرة، أنا اللي كتير بحبه لمصر، أنا اللي بموت على مصر. شو سر كل هالمحبة والنجاحات؟ الله وعلى حقيقتي، وما بكذب ولا بلف وبدور على الناس اللي بتحبني هيك، الحمد لله رب العالمين. كل عام وانت بخير يا حلوة لين. ولك بتشرف في المغرب ان شاء الله يا رب. عملنا قرطاج، عملنا موازين، عملنا جرش، عنا اوتو ب UK. هلا شو وقت تجي العراق تسوي لك دولمة؟ يلا المرة الجاية، هلا عم نحكي بحفلة قريبة، بس إذا بيجي وما بتطعموني دولمة حازعل هالمرة. ما ميل بسوريا كمان يا رب بإذن الله قريبا. أنا من مصر، يقبرني قلبك حبيبي يا زياد، انت يا فنان. ليه ما تغني خليجي؟ ان شاء الله. يلا سلمت عليكم، بحبكم كتير. يقبرني قلبكم، يقبرني رب كل الناس اللي بتحب الخير، و وان شاء الله هيك دايما بنبقى حارقين البهايم يا رب بإذن الله، ونضل ننزل أغاني نكسر الدنيا. برني ربكم، بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم.